السلام عليكم ورحمة الله. هذه زيارة ليلية، لأن الحديقة أمام البيت فيها البشر كتير، خاص الشباب والشباب، وفيها فتيان عائلات، ولكن أغلبية شباب، بنات وشبان وشابات، ولكن ما شاء الله صافي شيء يندله الجبين. خمر، حشيش، مخدرات، رذيلة، فساد، لا حول ولا قوة إلا بالله. عموما أنا هنايا في الطبيعة، الليل هذا مبغيتش نخدم الفلاش، لأن اش نقول لكم الشنيولة والناموس ما شاء الله لا تخدم الضوء. ديجا راني شوية ديال الجهة ديال ليكرون كنشوف فيها هنايا كاين شوية الضوء قليل، ولكن كيجم كيشوف الضوء. عرفتي ما نقولش لكم حرارة اللي كاينة تبارك الله وصل به. ايوا اللهم لك الحمد على كل حال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أكثر من الصلاة والسلام على رسول الله. هذه الليلة ليلة الجمعة، اللهم لك الحمد. هنا كاع في هاد الطريق، هاد الممر، وهاد البلاصة اللي في الغابة هنايا، في هاد الأرض اللي ديال الدرا وديال الغابة اللي كنجي ليها، هما هذيك كاينين الناس، ماشي بزاف. لقيت الناس جالسين في شي بلايص هنايا، واحد ووحدة وواحد جوج، والشراب طبعا الحال جالسين على الشراب. المهم هادو على الأقل بعاد بروسهم. المشكل هو هذوك اللي مقابل من الناس، وراه الناس بغاو يتشكاو علينا، كيبقاو الغوات وكيبقاو يهضروا الموسيقى، احيانا كاع السبان والهضره طايحه. ايوا السلطه ما عندها ما دير لهم دابا في الليل، ما يقدروش داك البارك ما عندهم كيديروا ليهم، وكيخليو تاني حتى الزبل ديالهم تصبح الدنيا كاع قراعي وميكا وماكله وداكشي السندويشات كيجيبوهم. على كل هذا هو حال الشباب في العالم. ما بقاو شباب، ما بقات قيم، ما بقى والو. كما تيقولوا بقى عر ما شاء الله وصافي. حتى الكلمات تجي عيب طيح تقول الكلام باش توصفهم، ما شاء الله. المهم ما غاديش تشوفوا كتير، لان كما قلت لكم كاين الناموس، شنيوله وقاصحه. عرفتي اش دايره، بالاخص الدراري الصغار. انا سمعت الناس كيهضروا عليها البارح في الجيران نيت، يخرجوا ولادهم ولكن كيجيبوهم كاع مبرقعين. ايوا نتمنى الله نتلاقى مع شي قنفود ولا شي رنب. الرنب صعيب باش نشدها بهذا سميتو، ما عنديش الضو. ما القنفود ساهل، باش الا خرج تصادفت معاه نشدو. كاينين لاحظت منهم، لقيتهم انا في الشانطي مضروبين ضاربينهم السيارات في هاد النواحي هنايا. وعموما القمرة راه مازال ما طلعاتش. القمرة راه هاد 3 ايام هادي كانت القمرة سميتو كثيرة تبارك الله واضحة. هو القنفود تيخرج حتى هو في واحد الوقت كما الأرنب الأرانب. وهنا كاين الثعلب، وكاين بزاف كاين داك اللي ماشي داك النمس وداك سميتو لي زيكوري، كاينين هنا بكثرة. والجو دابا الحمد لله الجو بارد شوية البرد خفيف رطب. ما بالنهار راه تبارك الله وصل به، اش نقول لكم. وحق الله العظيم اليوم انا بالنسبه لي انا واخا بقيت في البيت مهبط الشراجه، مهبط كلشي، هاد كلشي، ورغم ذلك حسيت به لداخل في الدار. اليوم بالنهار داز تبارك الله. هاد العشيه من الوحده واللور حتى غربت الشمس وبقى شويه الصهد. والديور دابا سخان، الديور سخان، داكشي علاش اضطريت خرجت دابا، لان الديور سخان.
كتشوفوا والو دابا مع الاسف الشديد. كتشوفوا غير السماء، الاشجار. هاد الجهه ما غتشوفوا والو، كاينش الضوء. هي كاين الضوء. هانتوما كتشاهدوا شويه هنايا، ولكن مع الاسف الشديد بحكم شني ولاو انا ما لابسش ما سميتو نصكم. الا خدمت الفلاش، الا خدمت الضوء، واو انا جربت، ولكن ما شاء الله ما قديتش. هجم عليا، هجم الضوء، كيجيبوا الضوء. دابا انا تقريبا في واحد الموقع استراتيجي هنايا، لهيه فهاد الاتجاه هذا فين كاين داك البرقوق وداك الشيء. المهم هنايا كاين تقريبا برقوق وبعويد وشي حاجه اخرى ما عرفتهاش. البرقوق كاين على جوج الاصناف هنايا، وكاين سميتو التوت. بحال التوت كاين في كل بلايص اللي كتشوفوا فيها اشجار تحت في الارض كاين التوت. المهم انا ما كيبان لكم والو بطبيعه الحال، ما كاينش الضوء من الجهه اللي ما كاينش السكان، كاين على الارض فلاحيه. ايوا هادشي اللي عطا الله في هاد التصوير اللي كاين، هاد التصوير الليلي. وهي كون كانت امكانيات، هي كاينين كاميرات، كاين دابا هذا البورطابل كاين كاميرات انفراروج كيشدوا في الليل. هادشي اللي كاين دابا هاد الساعه. على كل المنظر، المنظر ما كتشوفوش، انا كنشوفو. واخا كنشوف، واخا ما كاينش الضوء هنايا يبان لي انا كلشي كيبان لي تقريبا. ترى كيبان لي الشجر، الطريق تما كتشوفوهاش انا كنشوفها. ايوا تقريبا انا فكرت، ماشي انا اللي فكرت فيها قبل، ولكن كاين بعض الناس اللي معايا في القائمه ديال الاصدقاء والعائله وداكشي، اقترحوا عليا باش ندير شي حل. لان في الواتساب كما كتشاهدوا ما كيبقاش 24 ساعه، وكلشي كيتمحى، كيحيد داكشي ديال لي ستاتيو اللي كندير. وما فيش بزاف، فيه 30 دقيقه، 30 ثانيه، نص دقيقه. واحيانا هما كيبغيو يشوفوا شي حاجه تكون بحال شكل مباشر او لايف، ويكون طويل شويه ومسجل مزيان. فاهم، مسجل مزيان، ولكن قالوا لي خصك دير لنا شي حاجه اللي يبقى داك الشيء. وفعلا فكرت فيها مع عديد ديال الناس اللي معايا، عائله واصدقاء، باش ندير قناه ولا ندير حتى في الفيسبوك حتى هو راه كيبقى. المهم شوف قناه ديال اليوتيوب، انا عندي قنوات قدام، ولكن ما غاديش نقدر نشغلهم لان بحكم المهم ماشي قادي عامرين بشي حوايج اللي مسجلهم في واحد التاريخ قديم. وحده اللي غادي نقرا، وحده حيدت منها، مسحت منها مع هاد المقاطع وهاد الفيديوهات. وهذيك اللي غادي وحده في 2009، صوبتها في 2009. وكاينين شي وحدين اللي صوبتهم في 2013 2014. هادوك شويه كانوا شويه، مهم ما نتكلمش عليهم لان هادوك حالات ديالهم خاصه. والمهم الصفحات ديال الفيسبوك كانوا عندي بزاف، نفس ذاك الوقيته باش كانوا عندي القنوات ديال اليوتيوب كانوا 3، وكانوا عندي حسابات ديال الفيسبوك كثره. ولكن الفيسبوك حذف لي دوك الصفحات نظرا للمحتوى ديالهم اللي كان شويه فيه مواضيع بالاخص فيه العنف، بحكم الحروب اللي كانت في الشرق الاوسط، ما بين في العراق، فاش كانت في العراق، وكانت في سوريا، وفي سميتو في في اليمن، وفي مصر، هذا الشيء ديال الربيع العربي في تونس. المهم كان شويه الدم، وكان شويه القتل، وكان شويه بطبيعه الحال المقاطع اللي كنت كنشد وكندوز كانوا فيهم العنف، هما كيسيناليهم الناس.
والاغلبيه داكشي اللي كانت باش تشدوا لي القناه الحسابات ديال الفيسبوك كانوا الروافد ديال الشيعه ديال العراق، لان كانت لقيتها حرب، ماشي غير حرب، هي كانت حرب عقائديه، كانت حرب ما بين الشيعه والسنه. وبهذا الحال حنا اهل السنه هما ما كيرضاوش ملي كندوزو مقاطع كتابات. المهم المحتويات كانت اغلبيتها كان فيها العنف لان كانت حرب، وهذاك الشيء علاش تسدوا لي الحسابات ديال الفيسبوك. وهما كي حتى السوريين، والسوريين حتى مخلطه، راكم عارفين بان المكون السوري اغلبيته السنه متفقين ما فيهش، ولكن كاينين حتى هما عندهم العلويين اللي تابعين هذاك الخنزير ديال بشار، وكانوا الشيعة تابعين لإيران، كانوا الدروز، كانوا الأكراد، كانوا تركمستان، كانوا العديد ديال، كانوا أقليات، وعاد الآخرين ديال هذوك الملاحدة اللي ما عندهم لا مذهب لا ملة، وهذوك اللي تابعين للغرب، تابعين الدراهم وتابعين الفلوس والجواسيس والذباب الإلكتروني. ايوا داكشي علاش المهم دابا انا غادي نفتح، راه فتحت واحد، ماشي فتحتها، حليتها، هي كانت مفتوحه عندي قناه قديمه، غادي غندير بها واحد التجربه هاد الايامات هادي. عموما انا غادي نصاوب وحده اوفيسيال رسميه بكل شيء، بالاسم ديالي كامل، بالعنوان، بالتليفون. هادي غتكون شويه مهم، غادي تبقى في هذا النمط ديال محتويات مختلفه، طبيعه، آراء، دين، سياسة محدودة، بالأخص الطبيعة والأكل مهم، أطباق، طبخ، ومواقع، مواقع تاريخية، مواقع، أماكن جغرافية، بالأخص الطبيعة، بحكم أنها مهم. وهذه مشاعر العديد ديال الناس كيبغيو الطبيعة إلى القليل، الطبيعة كتكون مزيانة، المحتويات ديالها. الجريدة، هذه الجريدة اللي مكتبانش ليكم هنا في كاين سميتو، في كاين كرموز، تفاح، خوخ، الشرجل، الجرجاء، وكلمة هاتفية.